السلام عليكم. مرحبا بكم في الدرس الجديد من موديول أو الوحدة ديال الفيسكاليتي دي زونتربريز. الوغ في هاد الحصة هادي غنشوفو لا تاكس سور لا فالور اجوتي اللي هي لا TVA. Alors la TVA, c'est un impôt indirect qui frappe l'ensemble des transactions commerciales réalisées sur le territoire national. Alors هنايا هاد لا TVA هي واحد لامبو indirect واللي كيشمل جميع المعاملات التجارية اللي وقعت داخل أرض الوطن اللي هو المغرب. يعني خارج المغرب ما كنهضروش على التيفيا. وقلنا بان التيفيا لا تيفيا سي ان امبو اللي هو انديريكت في حالة إلا كنا كنهضرو على المستهلك. إلا كنا كنهضرو على لا سوسيتي، لي سوسيتي راه هما مكاينش لانترميدير بينهم وبين الدولة في الخلاص ديال التيفيا. يعني لي سوسيتي ولا لي بيرسون مورال هما كيديو التيفيا ديالهم مباشرة للدولة. مثلا هنا في بعض الحالات يعني ملي كيكونوا هما كيديكلاريو التيفيا، ملي كيكونوا كيشريو حتى هما عند سوسيتي واحدة أخرى راه هما كيخلصوا التيفيا لسوسيتي واحدة أخرى، سو كيفاي في ديك الحالة كتكون حتى هي انديريكت، لأن كيكون ديما ان انترميديير بين الشاري اللي غيخلص التيفيا وبين ليطا اللي غتاخد داك لو مونطون ديال التيفيا. الوغ هنا لي زونتربريز هما اللي كيديكلاريو كيخلصوا التيفيا بيان سور، ولكن شكون اللي كيتحملها لو كونسوماتور فينال اللي كيشري البرودوي في الاخر هو اللي كيتحمل التيفيا اون جينيرال. الوغ شون دابليكاسيون، الوغ فاش كتطبق هاد التيفيا عليه شنو هما المجالات فاش كنطبقوا التيفيا au Maroc. Alors, il entre dans le champ d'application de la TVA les activités à caractère industriel, commercial, artisanal, صناعة تقليدية ou relevant de l'exercice d'une profession libérale. أي حاجة فيها أي وظيفة، يعني عمل حر، محامي، طبيب، مهندس، هادو كلهم تا هما متبوعين بالتبعية. ainsi qu'aux opérations d'importation، يعني استيراد ديال السلعة أو ديال أي حاجة من برا داخلة في التبعية. ce quelle que soit la nationalité de et le statut juridique des personnes exerçant les dites activités. هادشي ما عنده حتى علاقة بالجنسية ديال الشركة ولا ديال الأشخاص الذاتيين اللي يديروا هاد لي زاكتيفيتي هادو. يعني التلبية كتطبق على محامي مغربي كما أنها كتطبق على محامي فرنسي مقيم في المغرب وكيخدم في المغرب، أو على طبيب مغربي أو ألماني، أو شركة إلا كانت مغربية ولا تكون شركة يابانية، كلهم إلا خدامين في المغرب في التيريتوار ديال المغرب راه كيخلصوا التلبية. Les opérations obligatoirement imposables. هنا في النقطة الأولى غنشوفوا أشنو هما les opérations اللي obligatoirement imposables. ça veut dire quoi obligatoirement imposable؟ يعني إلا درتيهم كتخلص التلبية بزز منك ما فيهاش الاختيار. Alors, en principe, كاع les opérations commerciales ou les prestations de services كلهم imposables. غنشوفوا منهم أول حاجة les ventes et livraisons effectuées par les entreprises industrielles. أي عملية ديال البيع أو الليفريزون دارتها شي شركة صناعية اندستريال داخلة في لو شون ديال يعني أولا أوبليغاتوارمون امبوزابل في لا تيفيا. هنا خصنا نفرقوا بين فونت و ليفريزون. فونت هي أنا كشركة كبيرة مثلا كاينة في الدار البيضاء كنبيع للكليان ديالي واحد الماتيريال، كنبيع ليه مثلا واحد لا ماشين، ولكن إلا افترضنا عندنا واحد لاجونس ديال هاد الشركة في كازا، عندنا واحد لاجونس في أكادير، وديك لاجونس محتاجة ديك لا ماشين تخدم بها مثلا فوتوكوبيور وبغات تخدم بها ديك لاجونس. إذا هنا ماغاديش نبيعو ليها الفوتوكوبيور، غنعطيوها ليها، وهنا فاش غنعطيوها ليها راه كتسمى اون ليفريزون ماشي فونت. ليفرينا ليها ديك لا ماشين. هنا الدولة كتاخد لا تيفيا في لا ليفريزون، يعني كتحسب ليك الثمن ديال لا برودكسيون، هذيك ما كتشوفش ديك الثمن ديال البيع بلا مارج وكلشي، كتشوف برودوي يعني لو بري دو برودكسيون، داكور، لو كو دو برودكسيون هو علاش كتحسب التيفيا وكتخلصها للدولة بيان سور. هذيك كتسمى ليفريزون. هذا الفرق بين فونت اي ليفريزون. Alors, ثاني opération اللي هي obligatoirement imposable هما les ventes et livraisons en l'état de produits importés réalisés par les importateurs. أي برودوي جبتيه درتي ليه استيراد وبعتيه اون ليطا، يعني ما درتيش ليه شي ترونسفورماسيون، راه تا هو داخل يعني obligatoirement imposable. عندنا les ventes et livraisons en l'état réalisées par les commerçants grossistes dont le chiffre d'affaires réalisé au cours de l'année précédente est égal ou supérieur à 2 millions de dirhams. إذا أي واحد حانوت ولا غروسيست
كيدير واحد الشيفر دافير اكثر من 2 مليون درهم في العام، راه اوبليغاتوارمون امبوزابل تي قل من 2 مليون راه ما عندوش الحق، يعني ماشي مجبر انه يديكلاري التي ويبيع بالتي. لي فابريكون ولا لي بريستاتير سيرفيس اللي الشيفر دافير ديالهم قل من 500 الف درهم، يعني ملي كنهضروا على نجار مثلا، هذا ستا فابريكون نجار حداد خراز اي سويت، الا ما فاتش المعاملات ديالو 500 الف درهم في العام راه ما متبوعش بالتي. الا فاتها عادي يولي متبوع بالتي بيان سور. لي طرافو ايموبيليي، زوبيراسيون لوتيسمون اي بروموسيون، اي حاجه عندها علاقه بالعقار، اي اوبيراسيون ديال العقار متبوعه بلا تي. Les opérations de banque, de crédit et les commissions de change. أي حاجة عندها علاقة بالبنك أو بالكريدي، يعني دوك يعني السلفات ولا الشونج، يعني تغيير ديال الدوفيز ديال العملة، كلهم يعني obligatoirement imposables à TVA. عندنا les opérations effectuées dans le cadre de leur profession par toute personne physique ou morale au titre de des professions de. Alors هنا عندنا les avocats, les interprètes مترجمين، l'interprète مترجم، notaire موثق، architecte مهندس، انجينيور مهندس معماري، ارشيتكت مهندس معماري، انجينيور مهندس كيما بغا يكون في اي دومين، توبوغراف دوك كيدير داك الرسم والمسح الخرائطي، ديسيناتور كذلك، اديل اللي هو العدل، ويسي اللي هو المفوض القضائي ولا اللي كيبلغ الاحكام، فيتيرينير طبيب الحيوانات، كونساي اي اكسبير اون توت ماتيير، اي خبير او لا مستشار في اي حاجه، يعني كونطابل يقدر يكون مستشار طبي، مستشار في التعليم، مستشار في شي حاجه، خبير في شي حاجه، خبير في شي علم، كما بغا يكون. هادو كلهم راه تاهما اوبليغاتوارمون امبوزابل لا تي. ثاني نقطه غادي نشوفو هما لي زوبيراسيون امبوزابل باغ اوبسيون. الوغ هنا الدوله قالت لك بان كاين بعض الناس هما ما متبوعينش بالتي، ماشي مجبرين انهم يديكلاروو التي ويخلصوها ويبيعوا لي برودوي ديالهم بالتي، ولكن عندهم الحق انهم يطالبوا انهم يكونوا متبوعين بالتي، انهم يخلصوا التي ويبيعوا لي برودوي ديالهم بالتي. غتقول لي علاش الدوله يعني انا كشخص ما نفرضش عليا التي، علاش غندير لي برودوي ديالي نبيعهم بالتي؟ لان غيتزاد الثمن بيان سور. هنا الدوله، هاد الناس هادو اللي كيختاروا انهم يكونوا يعني تحت النظام ديال التي اختياريا، هادو كيكونوا عندهم بعض الامتيازات الضريبيه مع الدوله اللي كتعطيها لهم الدوله، حيت غيربحوا الدوله فلوس بيان سور ملي غيختاروا انهم يبيعوا لا تي. شكون هاد الناس هادو؟ اول حاجه هما لي كوميرسون اي لي بريستاتير دو سيرفيس كي اكسبورت ديريكتومون لي برودوي. الناس اللي كيصدروا هادو كلهم راه ما عندهمش متبوعين في التي، ولكن الا بغاو يختاروا انهم يتعاملوا بها راه غادي يتعاملوا بها. لي كوميرسون غروسيست اللي الشيفر دافير ديالهم قل من 2 مليون، دوك اللي قلنا قبل اللي هما اوبليغاتوارمون امبوزابل، دوك اللي عندهم اكثر من 2 مليون. اللي عنده قل من 2 مليون ممكن يختار انه يتامبوزا التي. لي بوتي فابريكون كي رياليز ان شيفر دافير انويل كي ديباس با 500,000 درهم. حتى لي فابريكون دوك الخراز والنجار اللي قلنا هادو الا كانوا ما فايتينش 500,000 ممكن يختار انه يتبع نظام التي ويخلص ويبيع بالتي تاعو. ثالثا غنشوفوا لي زوبيراسيون اكزونيري. لي زوبيراسيون اكزونيري سافيدير عمليات معفيه من الضريبه ديال التي. الوغ عندنا جوج الانواع، عندنا اكزونيراسيون سون دروا ا ديدكسيون، وعندنا اكزونيراسيون افيك دروا ا ديدكسيون. خصنا نفهموهم مزيان، هادو مهمين بزاف. الوغ اكزونيراسيون سون دروا ا ديدكسيون هي واحد الاعفاء، يعني غنبيع انا كشركه غنبيع بلا تي سون تي، وعندي سون دروا ا ديدكسيون، يعني ما عنديش الحق حتى نقص لي زاشا ديالي اللي صوبت بهم داك البرودوي اللي هو سون تي، ما عنديش الحق بلي زاشا نستافد وترجع لي الدوله التي اللي خلصت في الشراء ديال دوك لي زاشا، دوك لا ماتير بروميير. مثال انا مثلا كنبيع الخبز ما فيش تي، يعني كنبيعو سون تي، كنبيع بالاور تاكس، كنبيع الخبزه بدرهم، درهم راه اور تاكس، ما نعطي فيها حتى حاجه للدوله، حتى داك اللي غيخلصني ديك الخبزه غيعطيني درهم اور تاكس. ولكن الدقيق مثلا اولا لا ماشين اللي شريت اولا الخميره اللي غنعجن بها الدقيق ونصاوب بها الخبز فيها واحد التي خلصتها مثلا، هذيك التي اللي خلصت فيهم راه ما ترجعش ليا الدوله، مفهوم؟ لان هنايا هاد الكاتيجوري اللي غنهضروا عليها هي فيها ليكزونيراسيون سون دروا ا ديدكسيون. ديدكسيون هي النقصان،
اذا هنا ما غتستافدش من ديك التبيه، ولكن بيان سور الشركات كيدخلوها في لامارج. يعني ملي كيحدد الثمن ديال بيع الخبز كيزيد فيه الفرق، داك الفرق ديال اللي بغى يربح زائد الفرق ديال التبيه اللي خلص. يعني التبيه كتولي داخله في لوكو دو برودكسيون. الوغ شنو هما هاد الحوايج اللي فيهم الاعفاء بدون حق ديال استرداد التبيه في لا ماتيير بروميير ولا في دوك لي برودوي اللي شرينا اللي كونا بهم دوك البرودوي اللي هو معفي من التبيه. عندنا الخبز، لو بان، لو كوسكوس، لي سومول اي لي فارين. عندنا لو لي، لي دات، التمر، لا فيوند والويل دوليف. هادو كلهم داخلين في لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي، يعني المواد الاساسيه هنا في المغرب. هادو هما المواد الاساسيه اللي كيشري اي واحد. يعني الدوله مبغاش تحط فيهم التبيه باش ما يغلاوش، لانهم مواد كيستهلكوا بشكل كبير. عندنا لي جورنو، لي بوبليكاسيون، لي ليفر، لي تامبر فيسكو اي لي فيلم. هادو كلهم حتى هما الدوله محيده منهم التبيه. Les ventes et prestations réalisées par les petits fabricants. Alors tous les fabricants اللي ما كيفوتوش 500,000 درهم، كاع دوك المبيعات ديالهم ما فيهمش الضريبه، ما فيهمش التبيه، وحتى لي زاشا ديالهم داكشي باش شراو الا خلصوا شي تبيه ما يستافدوش منها، ما ترداش لهم الدوله. Les prestations réalisées par les compagnies d'assurance. حتى لاسيرونس كيعطيوك ان سيرفيس، الا خلصتي شي اسيرونس ما كتكونش داخله فيها التبيه، وإلا هما خلصوا شي حاجه، شي برودوي ولا شي سيرفيس استافدوا منه فيه التبيه ما يرجعوش. لي زوبيراسيون رياليزي بار لي كوبيراتيف، حتى هما العمليه ديال لي كوبيراتيف اللي هما التعاونيات. لي اوبيراسيون فورني بار لي اسوسياسيون ا بوت نون لوكراتيف ريكوني ديوتيليتي بوبليك، حتى الجمعيات اللي هما اللي ما عندهمش يعني هدف ربحي ومعروفين عندهم يعني كيديروا يعني اعمال للصالح العام، حتى هما راه ما كيكونش عندهم التبيه، ولا كانوا شراو شي حاجه بالتبيه راه ما كيستافدوش منها، ما كيرجعوهاش. الشق الثاني عندنا لي زيكزونيراسيون افيك دروا ديدكسيون. اذا هنا غنبيعوا حنا بلا تبيه، سون تبيه، ولكن لي زاشا ديالنا اللي شرينا باش صاوبنا داك لو برودوي اللي غنبيعوه سون تبيه، كاع دوك لي زاشا الا خلصنا فيهم التبيه كندفعوها في الديكلاراسيون ديالنا مونسيول ولا تريمستريال، وكنريكوبيرو ديك التبيه بيان سور. Alors les produits livrés et les prestations de services rendus à l'exportation. L'export كامل، l'export هو il est exonéré بيان سور. عقلوا عليها مزيان، هاد ليكسبور هذا اكزومبل غادي نطيحو فيه بزاف في لي زيكزامان في لي زيكزارسيس. الوغ ليكسبور هو اكزونيري في التبيه بيان سور، عقلوا عليها. ولي زاشا اللي داروا في داك البرودوي حتى تنتج داك البرودوي كلهم راه كنرجعوا فيهم، نرجعوهم اولا كنرجعوا التبيه ديالهم ترجع لنا الدوله. لو برودوي بلاسي سو لو ريجيم سسبونسيف. الوغ ريجيم سسبونسيف هو الدوله ملي كتعلق كتحبس ليك مؤقتا التبيه، ما كتبقاش داخل في التبيه، كتكون داخل في نظام التبيه واحد الوقت كتحبسها لك واحد المده من عام عامين. هنا كتكون اي عمليه درتيها ما تكونش فيها التبيه، ولا كان شي اشا في ديك العمليه راه وخلصتي فيه التبيه راه كتردها لك الدوله. لي زوبيراسيون دو ترونسبور انترناسيونال، دوك الكاميوات اللي كيمشيو على برا اولا الكيران. لي زوبيراسيون دو سيسيون ديال لوجمون سوسيو، اي حاجه فيها البيع ديال دوك السكن الاجتماعي. Les biens d'équipement destinés à l'enseignement privé ou à la formation professionnelle. أي ماتيريال شراتو شي مدرسة خاصة، مدرسة ديال التكوين أو مدرسة ديال التعليم خاصة أو ديال التكوين المهني، كاع داك الماتيريال الطبالي والكراس داكشي معفي من الضريبة بيان سور، وكاين لو دروا ا ديدكسيون بيان سور. لي زونغري دوك الأسمدة و سيغتان ماتيريال ا يوزاج اغريكول، وبعض لي ماشين اللي كيتستعملوا ولا بعض الماتيريال اللي كيتستعمل في المجال الفلاحي. Alors, remarque, l'exonération avec droit à déduction signifie que le redevable, السيد اللي كيدير اللي متبوع بالضريبه، malgré qu'il vend sans TVA، راه كيبيع sans TVA، a le droit de récupérer la TVA payée lors de ses achats. كيشرحوا لك شنو هي exonération avec droit à déduction. Alors, رابع نقطة غنشوفوها هما لي زوبيراسيون اور شون. كاين بعض العمليات ما داخلينش نهائيا في هادشي ديال التبيه، نهائيا ما عندها حتى علاقة بالتبيه، كيسمى اور شون، خارجين من المجال ديال التبيه. الوغ هاد لي زوبيراسيون اللي هما اور شون هما كاع لي زوبيراسيون اللي هما عندهم واحد لو كاركتير سيفيل، عندهم واحد طابع مدني. من بينهم هو الكرا، اللي كتكري دار، كتكون عندك الدار ديالك وكريتيها لشي واحد،
تكون دار خاويه يعني ما مفرشاش، ملي كتكريها لشي واحد هذيك انت درتي واحد الخدمه مدنيه، لان كاين ازمه ديال السكن مثلا في البلاد، ملي كتكري دار لشي واحد يعني ما غاديش يعني كتحل واحد المشكل كبير في الدوله اللي هو توفير السكن للجميع. اذا هنا هذه خدمه مدنيه، الدوله كتقول لك ما تخلصش فيها التيفيا، اذا هنا اورشون هذا خرج كاع التيفيا هنا في هذا المجال هذا. الوغ هنا خصنا نركزوا على واحد القضيه، هو وتعرفوها مزيان غتلقاوها في التمارين بزاف في الزعما، انه الا كريتي دار خاويه ما مفرشاش ماشي بحال كريتي دار مفرشه. الدار اللي مفرشه الا كتكريها النهار ولا الليله مثلا ولا الشهر كذلك المهم غتكون مفرشه، هذه عندها طابع تجاري، يعني واحد كاركتير كوميرسيال انت بغيتي تمعش فيها، ملي كتقضي غرض لشي واحد كيجي كيدوز ليله ولا جوج كيجي يتسارى يدير السياحه الداخليه مثلا وكيستافد هو وكتستافد انت، هذا طابع تجاري، هذه فيها التربيه بيان سور. ولكن الا تكري دار نو واحد لوكاسيون نو يعني خاويه ما فيهاش الفراش، هذه عندها طابع مدني ما فيهاش لا تيفيا. نتمنى يكون الفيديو فادكم شي شويه وتعرفتوا شي شويه على التيفيا. ان شاء الله موعدنا في الفيديو القادم ان شاء الله. نتمنى انكم تبارطاجيو الفيديو مع الطلبه اللي معكم باش يستافدوا اكثر، وشكرا لكم على الانتباه ديالكم، تبارك الله عليكم.